السلام عليكم الاخوان. هذا واحد ال chauffe-eau جانكير اوتوماتيك. chauffe-eau خدام، ما خصو حتى حاجه، غير وكان ما كيسخنش الماء. كاينين من جوج اسباب. كاين السبب الاول انه من هنا ما كينقصش الماء، والسبب الثاني هي serpentine شوية مع 6 سنين هذه ما عمرو ما خدم، ما ماشي ما خدمش، ما عمرو ما تنقى، ما دارش l'entretien، بقاش كيعطينا الماء طايب مزيان. شعل السيرفون هاد ما غادي نشعلو دابا وغنشوفو كيفاش غادي يخدم. شعل كما كتشوفوا، تشوفوا مجهد، ها العافية ديالو زرقاء مزيان، خدام مزيان. اشنا هو المشكل؟ في الدوش ما كاينش الماء سخون، الماء غير دافي، ما ماشي سخون نيت مزيان، ما كيتنقش هادي الماء. وضروري ال serpentine تاهي ندوزو منها الماء القاطع ولا ال produit باش يحيد منها ال calcaire وتيولي سخون داكشي مزيان. هذا ما كان ستايل. انتم باش يبان لكم بان المجامر ديال الغاز شوف كيوليو بالغبره. ملي كيوليو عندك المجامر موسخين بحال هكايا، راه الدخان غادي يولي، شوفوا كيولي بالغبره. خصو nettoyage باش تشوفوا يولي مزيان. بالاخص المجامر هادو يتنقاو الجيكورات، اما la chaudière راه مزيان. غادي ندوزو من الماء القاطع. السلام عليكم اخوان. نتوما la briquet عاود اخويا من بلا briquet كضرب وال fuseuse ما شعلاش وما كاينش ما طالعش، يعني هاد القصديره اللي هنا مملوصه. ملي كيبدا تضرب البريكه وما كيطلعش الغاز، راه هاد القصديره اللي هنا مملوصه، هاد القصديره هادي اللي كاينه لداخل هنا. صافي اخويا، ها هو الغاز كاين دابا، يعني قصديره هي اللي دايرة داكشي. هانتوما نوريها لكم، ها هي دابا نيت غنحلها وغتبان لينا. وراه حنا يلاه تشوفوا صايبناها، راه ما كانش فيها هاد المشكل. باش تعرفوا راه من المشكل تينقز المشكل. هاد القصديره هادي ما حليناش بلاصتها وها هي تملصات، وكتوقع شحال من مرة كتوقع ليا هاد القضية هادي. ها هي واحد القصديره هنايا، ها هي شتو كتسمى القصديره ديال هادي. بعد ما غادي نركبها بلاصتها، نحل هاد البولونات هادو هما ها ونركبوها بلاصتها، وغادي يولي تطلق الغاز باش ال électrovanne يولي يطلق. دابا خصنا نحلو هادو هما ضروري ونركبو القصديره. ها هي كيما شفتو، شتي ها هي القصديره ملاصقه، يعني القصديره خصنا نديروها هنا. القصديره خصها تشد في بلاصتها هنا فين كتدخل، ها هي، ها هي فين كتدخل هنا. ها هو بعد ما تخرج دابا هكا صافي. ها وباش ما تملص هذا كنزيد نقرصها بواحد ال pince، ها انت كنعاود نقرصها شوية، غير واحد القرصه صغيرة باش تضيق. شو شوف الدور ديالها شنو هو. راه القصديره كيجرها ال électrovanne، هذا هو اللي كيجرها باش تطلق لينا الغاز، باش يتحل l'axe، يجر ويطلع الغاز. انا نسخر الدور ديال بلاصتها وديما نردو مع البال مع les joints، les joints toriques ها هما اللي طيحو. ما يدخلوش انسان يديروا les fuites، شوف يقدروا يتحل كاع، تقدر تمشي تدوش ما تشوفهمش وما يكونش ديك الساعة ديك الوقيته راه الغاز ما غيبانلكش واش مطلوق، ولكن من بعد راه غادي يبان ال fuite فيه ملي يتخنق شوية ويركبوا ال carcasse، تمشي تدوش تجي تلقى الدوش ديالك تحرق. علاش؟ حيت كان طايحين لي هاد الجوانات هادو هما وما رديتيش معاهم البال، ما تيبينوش ال fuite في البلاصة، تقدر ال fuite ما تبان حتى لا. خوتنا وكما قلنا ال chauffe-eau كيرجع مزيان بعد ما صرنا مع شوية ديال المعاناة. كان عندنا المشاكل ديال ملي كيتقاس بالماء تيوليو هادو ما تيعطيوكش ال masse، وطاحت لينا كيما شفتوا القصديره. ودابا ال chauffe-eau هو en marche كيسخن الماء مزيان بعد ما قادينا له الساروت. راه المسؤول على الماء، الا كان عندك الماء في السخون كثير وكتنقصي منه وما كيتحبسلكش الماء، عارف بالله راه هاد الساروت خصك تبدلو ولا تصايبو، راه ما يخليش ال chauffe-eau يسخن، ما عمر ال chauffe-eau ديالك يسخن لك، ديما تيكون الماء كثير. وتحياتي للجميع.